يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اصبحنا واصبح الملك لله الواحد القهار. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ احنا بعد شباب من فردنا بعد فردت انتهت شغلتي، ما اعرف اطيرها سوا، طيرة وفحل ما اعرف، صح اطيرها وتطب هسه لوحدها، واحد يطب بهذا البرج وواحد يطب بهذا البرج، بس ما اعرف يعني اطيرها. احنا نريدها مفروضة، احنا نريد مفروض العدد. ها هي الحمد لله والشكر، شو يبقى منه خلي يبقى. صح هو العدد اللي هواي حلو ويونس، بس احنا انا نحبه مفروض. بعد ما طول بينا في حله الطيرة عن الفحل. شوف جماعة وين الشتاء، الله وكيل. ها تحياتي للأبطال. وين راحت هاي الطيور؟ مو مالاتي. هاي حمر وبيت الساعة هسه 4:44. هي راح تروح علي قبل بعد. أنا أريد أخبطها أحسن. البارحة خبطت همين إخباط كلش قوي. بس شنو راح أشوفها تخبط وبدأت تدق. اليوم هم تروح تخبط إن شاء الله. هسه 4:44. اكو سر بالموضوع، لا تخافون يا ولد. ذول الولد لا يعني الله شاهد زينين مو وياه، يعني مو بس شني، حتى اذا عندهم غربة هم ذول الولد زينين، يعني ما طيرهم او غير طير مالتهم اعطيهم اياه، لان هم الوحيدين اللي كضوا الفرخات مالاتي. بس قلت لهم عليهن. ذن اي هذولا والله، بس قلت لهم عليهن، جابوهن واجوا رأسا بدون لا كلام ولا سلام ولا ابد ولا احنا شني ومدري شني ابد. جزتهم وين مالات تشوفونها؟ ذيك جزت بالشتف، جزت راح بالنزلة. ظلت بيها وما تشتف زايد. ما اشوفها بعد منه، اراويكم اياها كلش. هذيك بعد جاي تبين كلش منها من تقطع شوف. يلا اوقف الفيديو، لا خير من الله. هالايام يعني تطلع من غبشة، اني متعمد اطيرها من غبشة. يوم اريدها تخبط، يوم اريدها يعني ما تخبط، يوم هيج. بس هي يا دوب يعني تبين، يا دوب تبين بعد. جاي يشوفون يا ولد، هذا كل تقريب الموبايل ما جاي اشوفها بعد. فوق وين يا تانكي يا هاي، بس يجيبها الزوم. انا الموبايل كل الزين مالته بالتقريب، اقوى زوم تقريب. بعدهي جاي بيها وما تنزل، والجو يعني حلو صافي. هاللي ما شوف بعد جاي، راح هسه راح تختفي، بعد ما جاي يشوفها بعد الموبايل. تحياتي للأبطال الأبطال. شوفوا يعني أكل بالليل، أكل بالليل، مشغل الإنارة البعيدة، يعني أكو سفار بالسطح، أكو سفار، يعني إذا يريد ينزل ياكل يشرب أكو سفار. هي دوم بعد ما تبين دوم ثانية لما تجي. والله يا وليد اجتها صلالة، خرب ليسك والله، اجت صلالة، اجت على هاي الطيور، اجتها تمشي معاكس يعني، راحت ورا النخلات. هاي بينت تبين، جتها ذا اجت عليها خوش تطبيها طب، ولا والله وخرت. خرت حرامات والله، انا اريدها تخبط. تعاي يلا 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 يلا، بس ترجع عليها، بس تشوف الطيور ترجع عليها. اي والله رجعت عليها، رجعت عليها، راح تطمس بيها، راح لا رفعت روحها. يلا لابسي، لا والله ما خبطت، بس بعتي دقولها. هي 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 بويا، هسه راح تتلعبس الدقة الأخيرة، الدقة الأخيرة. هي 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 هي، عوجوها عوج. هي هذا الصح، هسه صح 100%. يلا يلا بعد اخوك، يلا نريد القتال المميت هسه، نشوفها. شوف على حكاية صديقنا من أهل بغداد، قال بس تشوف طيور بعد، لأنه متعلمة على كومة تنام عليها. يا سباع يا سباع، طلعت بس الدق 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 بويو، طلعت صلوات على محمد وآل محمد. فسخت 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 فسخة وحدة. ذن مالاتهم، ذني مالاتهم، يجوز راح وياهن واحد، يجوز ظل وياي واحد، بس المهم احنا نبوع وين؟ على الفسخة العالمية، على الفسخة العالمية. عافية والله عافية، ما ضاع تعبنا ابو عباس. افتر لها من هاي الجهة لان صارت ورا هم رجعت قبل. لا اي هاي الله الله الله، ردت عليهم ردت عليهم ردت عليهم ردت، ما يخالف، رد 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 رد. هاي شنو الدق مستمر، نامت بالقاع علي شاد الدق، حتى من بعيد الدق عليها مستمر. يلا الابطال توجهي، ما ضاع تعبنا ابو عباس، توجهي يلا. شافت طيور تسودنت ورا التانك مباشرة. الوقفة لما تجي يا ولد، بعد هيك ما يصير طويل الفيديو. رجعت عليها، رجعت فوقها، بس ما خبطتها، رجعت عليها من جديد. شوف اكيد وياها فحل يعني جاي يرجع. شوف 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 شلون ترجع عليها بابا. الله، لا عاب لسانك صديقي وحبيبي، والله العظيم. قال عبالها خواتها تظل تحوم عليها وتطبق وياها، بس هي الطيور ما لها خلق، هاي الشواكيك ما لها خلق. هذا اكو كومة مثلها تنام عليها نيوم، بس لا، عودها على هاي، عودها هيجي وزن وقافية. اجت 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 اجت، هنوقفه لما تطلع من ورا البيتونة. يمكن اللي فحل وياهم، اللي طير وياهم، لأن صعد بالعالي وهم زين الطيور هم رجعت عليهن. نقربه رجعت عليها وعلى راح تطب عليها وهي ناصية هالمرة. اي هي ناصية، اذا وياهن هسه صعد بهن اكيد. يمكن ضال واحد وياهم لان صعد بالعالي واتجه علي وتشينكو استمر. اي يا باي، يا الله، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. تروح تروح وترجع للطيور، تروح تروح وترجع للطيور، ما بدها تجي. شوفوا هاي طيور ما ادري منين اجتنا، شين ناصبين كمين او ما ناصبين كمين، وعلى لو مو تنصبون كمين، هيهات من الذلة. ابو هاي طيور بيهن 14 13، وهاي اجت وهسه افتح عليهم الثانية، عم خليها تختفي يلا تجي. هسه تحياتي للابطال. هسه عيد عليها خليها ترجع، اول مرة تتعلم توصل وترجع. هلا بيك هلا بيك، ما يخالف، حتى اذا بيك نقص اذا بيك زيادة ما نريد، ما نريد، خليها خليهن معلقات، اكو عندهم طيور ما ادري شنو هن. هات فوق يخلص السبع سبع بعد. حكيتها امس ويا هناني، قلت له الردي خليه يطيح حسن وقت، لا يظل معلق برقبتي، والسبع يظل وياي يشد. تحياتنا للابطال. الابطال جاي انش بيها يا ولد على مود ترجع. باعوها رجعت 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 رجعت. خليها على مود تتعود، مو تجي ورأسا تربط وتحط، لا، مرة مرتين على مود تصير رواكيض. اجت هسه ما انش بيها، ظل انش بيها لحد ما تروح. ويا ولدها طلعت فرد نوب من حيث اتت. عم خوش طلعت طلعة، عم جاي تمشي يعني. كل تقريب الموبايل. اي هاي بعد يصير الفيديو طويل يا ولد، نعوفه بعد منا لما نحطط. تحياتي لكم. يا الله مصلي على محمد وآل محمد. الحمد لله والشكر. شفتوا شباب خبطت وطلعت والحمد لله، ألف الحمد لله والشكر، ولا نقصت ولا تك، الحمد لله والشكر. هاي هم نعمة، هم نعمة ونعتبره يعني إنجاز لهن. ألف الحمد لله والشكر. تحياتي لكم. لا تنسون الاشتراك بالقناة، تفعلون زر الجرس يا ولد.